بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة بقى يا جماعة هعمل لكم وصفة بجد تحتاج مليون مشاهدة ومليون لايك. عملت الدواء الكحة في البيت بطريقة ناجحة 100%. صراحة الطريقة دي طريقة جدتي، أنا كنت بسمعها كتير من والدتي بتعملها، بس كنا بنعملها بطريقة عشوائية، بيحطوا كل المقدار كله. طبعا زمان ما كانش فيه مقادير ولا أي حاجة، كانت بتحط كل الأعشاب دي بتحطها على بعضها وبتعملها بالطريقة اللي هقولك عليها دي، وبجد كانت بتدينا نتيجة حلوة جدا. طبعا أنا بقى جبت الأعشاب دي، بس جربتها أكتر من مرة لغاية ما ظبطت المقدار واديتك مقدار صح الصح. طبعا يا جماعة أنا مش هعمل حاجة تأذيني وتأذي أطفالي وتأذي المتابعين بتاعي. طبعا ده الدواء الكحة، أنا هكتب لك اسمه إن شاء الله في صندوق الوصف. طبعا إحنا طول الشتاء هلكانين أدوية كحة، وطبعا انتوا عارفين الضرر اللي بيبقى موجود في الأدوية بسبب الحاجات اللي بيحطوها فيها. انا ابني صراحه كان بياخد كل معلقه من الدواء ده كان بينام، كان عامل له خمول فظيع، وكانش بيرضى يشرب طبعا حاجات دافيه عشان خاطر هو لسه صغير، فكنت مضطره ان أنا اديله الدواء الكحه. فصراحه تعبت، فقلت ليه ما نجربش وصفات بتاعت زمان اللي هي صح الاصليه بتاعت جدتي وجدتك، بيبقوا بجد والله يا جماعه حاطين حاجات طبيعيه وصحيه. والله العظيم اول مره احلف في فيديو ان انت لو جبتي اسم الدواء ده ودقتيه ودقتي الوصفه اللي انا هعملها مش مش هتفرقي بينهم ابدا. انا هكتب لك اسم الدواء ده في صندوق الوصف، ده الدكتور كان كاتبهولي، يعتبر اخف نوع دواء، لان معظم الادويه اللي موجوده دلوقتي في السوق معظمها تحس ان هي اتصدرت، لان الناس طبعا بياخدوها بيعملوا بيها اغراض تانية، فمعظمهم اتصدروا في السوق. ليه احنا ما نعملش لعيالنا ادويه طبيعيه صحيه في البيت بايدينا باعشاب انت لو عرفتيها؟ كل عشب من اللي احنا هنقول عليه ليه فايده لوحدها من غير كلام. يلا بينا بقى على الطريقه والمقادير، وهقول لك كل حاجه واحنا شغالين. اول حاجه هنا عندي 200 جرام من السكر، حطيتهم على النار كده، هكرملهم. اهم حاجه تخلي بالك من التفاصيل والتكات اللي قلت عليها، واهم حاجه اتمنى منك تعملي لايك وشير كتير عشان الفيديو ده يتشاف يا جماعه، كلنا نستفيد. احنا عاوزين نعمل حاجات في البيت طبيعيه صحيه ما تضرش اطفالنا. الايام دي ربنا يحفظنا ويشفينا ويشفي كل مريض، الكحه ما سابتش اطفالنا. عايزين نعمل حاجات طبيعيه، وهقول لك كل حاجه واحنا شغالين. طبعا زي ما انت شايفه كده، خلي بالك بالمقادير اللي انا قلت عليها بالظبط يا جماعه عشان بتفرق. لانك انت ما تعمليها بنفس الطريقه اللي انا قلت عليها وتاخدي معلقه منها وتروحي تجيبي الدواء الكحه اللي هقول لك اسمه في صندوق الوصف وتدوقي، هتعرفي ان الاتنين نفس الطعم. على الاقل من غير مواد كيماويه، من غير اي مشاكل تحصل لينا ولاطفالنا، حاجات طبيعيه اعشاب موجوده عندنا. يعني هقولك على كل عشب هنحطه فايدته ايه لوحده. طبعا زي ما انت شايفه انا لسه موطيه خالص على السكر، انا عاوزاه يتكرمل خالص، مش هينفع احط ايدي فيه ولا احط المعلقه الا ما احس ان خلاص بدأ يتكرمل زي ما انت شايفه. كل شويه بهزه كده عشان اضمن ان هو بدأ يتكرمل. في المرحله دي بقى هفضل ادخل المعلقه بتاعتي عشان افضل اقلب فيه. اول حاجه يا جماعه الافضل تعملي في حاجه استانلس، بلاش الالومنيا والتيفال، لان الالومنيا بيتفاعلوا مع الحاجات دي. كمان التيفال بيعمل طبقه كده وبيغير ليه ريحه كده. احنا عاوزين نعمل حاجات صحيه، افضل حاجه اللي انت تستخدمي معلقه خشب وتستخدمي حاجه ستانلس، دي من افضل الحاجات اللي انت ممكن تعملي عليها. احنا عاوزين نعمل حاجات صحيه ما فيهاش اي ضرر. طبعا خلاص بدأنا بقى، السكر بتاعي بدأ يكرمل كده، هبدأ اقلب فيه زي ما انت شايفه. طبعا يا جماعة هنا استخدمت هنا 4 انواع من الاعشاب. استخدمت ورق الجوافة، استخدمت النعناع الناشف، ولو هقولك لو مش عندك الحاجات دي ايه البدائل ممكن تستخدميها، استخدمت هنا اليانسون، استخدمت هنا الزعتر. متهيالي 4 اعشاب، لكل واحد فيهم ليه كمية فوائد لا تحصى ولا تعد. طبعا ورق الجوافة معروف جدا ومعروف فايدته، في ادوية اصلا دواء الكحة اسمها دواء جوافة، يعني هي اسمها كده دواء كحة جوافة، معروف اساسه كده. طبعا فايدة ورق الجوافة دي احنا من زمان من غير اي حاجة، اول ما تحسي ان صدرك وجع كده مامتك تقولك قومي هاتي ورق جوافة كده واغليه واشربيه. طبعا احنا قلنا للاطفال مش بتشرب الحاجات الدافية خالص وبتغلبنا، فبنضطر ان احنا نديهم الدواء، فطبعا بيأثر عليهم. والحاجات اللي ما بتاخد ادوية اللي فيها الخمول والنوم دي طبعا بتأثر على الكبد، لكبد الاطفال، فاحنا عاوزين نعمل حاجة صحية ليهم في البيت. يبقى احنا عرفنا اول مكون عندنا اللي هو ورق الجوافة وفايدته عاملة ازاي.
تاني حاجة طبعا اليانسون، طبعا ليه فايدة رهيبة رهيبة. احنا بناخده عشان يهدي لو في تعب في معدتنا، في صدرنا قافل علينا مش قادرين نتنفس، فبنقوم نعمل كوبايه ينسون كده عشان تساعدنا على النوم. وانا استخدمت اليانسون ده بديل اللي انتي لو شربتي مثلا كوبايه ينسون بالليل بتحسي ان انتي عاوزه تنامي، فده يعتبر المسكن او اللي الماده اللي احنا حاطينها اللي هتخلي الطفل اول ما ياخد معلقه هيريح وهينام. تاني حاجة النعناع، استخدمت هنا النعناع هنا عشان خاطر طبعا من كتر الكحة المعدة بتفضل تبقى تحس ان انت بطنك وجعتك من كتر ما انت بتكحي، او طفلك كده كل ما بيكح بيمسك معدته، عشان خاطر طبعا الكحة بتطلع من القلب والمعدة. فطبعا النعناع هنا ميزته ان هو بيهديكي وبيهدي المعدة بتاعتك وبتاعت الاطفال. طبعا بقى الزعتر ده بقى ليه قصة تانية خالص. الزعتر ده يا جماعة انا قريت عنه كتير جدا، وكل كل نوع طبيعي حطيته او كل نوع من الاعشاب اللي انا حطيتها انا قريت عنها كتير قوي، وعرفت فايدتها، وعرفت ان صراحة اجدادنا دولت صراحة كانوا كنز، يعني عندهم وصفات حقيقية حقيقية بجد افضل كتير من الحاجات اللي احنا بناخدها والكيماويات اللي احنا بناخدها في العين. انا صراحة اما قريت عن الزعتر ده لقيته ليه فايدات فظيعة. الزعتر ده يعتبر بيهدي الشعب الهوائية، تاني حاجة بيهدي درجة الحرارة، تاني حاجة لو انت حاسة يعني عايزة ترجعي وغثيان كده بيهديكي. يعني كل حاجة من اللي احنا حاطينها تعتبر مادة لوحدها كفيلة ان هي تشيل اي حاجة. شوفي بقى لما كل الانواع دولت كلهم يتجمعوا في حاجة واحدة وصحية، وانت اللي عاملاه في ايدك في بيتك من غير مواد كيماوية من غير اي حاجة، شوفي القيمة الغذائية والفايدة اللي هتطلع علينا. احنا عاملين الحاجات دي عشان خاطر الاطفال ما بترضاش تشرب الاعشاب دي خالص. وان شاء الله هكتب لك كل المكونات والمقادير بالظبط بالجرام وبالكوبايه بالظبط عشان تعملي نفس اللي انا قلت عليه. طبعا احنا كده انا اتكلمت واحنا شغاله، واكيد انت شايفه الشكل قدامك. احنا لغايه دلوقتي بنكرمل السكر عادي زي طريقه اي كرمله لاي حاجه. انا اتكلمت الفتره دي عشان اقول لك الاعشاب اللي انا حطيتها وايه فايدتها، وكمان انت ممكن تقرا عنها وتعرفي الفايدات اللي هي بتعملها عشان تهدي الكحه. طبعا زي ما انت شايفه انا فضلت اقلب كده، وكل ده والسكر على نار هاديه جدا، خلي بالك عشان ما يتحرقش منك ويمرر معاكي. انا بقى فضلت اقلب كده على نار هاديه لغايه ما السكر بتاعي داب خالص زي ما انت شايفه، لازم كله يدوب كله. هنزل بقى بالمقدار الميه اللي عندي اللي هو 300 مللي من الميه. انا صراحه عايرت كل حاجه بالكوبايه اللي انت شايفاها، وباذن الله هقولك حجم الكوبايه اللي استخدمتها في الميه قد ايه واللي استخدمتها في السكر. طبعا زي ما انت شايفه اول ما بتحطي الميه لازم يكتل معاكي زي ما انت شايفه، ما تقلقيش مفيش اي مشكله، هيفك دلوقتي مع التقليب المستمر. اوعي تروحي في اي حته، لازم تبقى ايدك فيه، كل ده على نار هاديه، وافضل اقلب فيه كده لغايه ما السكر بتاع اللي كتل ده يدوب معايا خالص. بدأ كده يدينا اللون اللي احنا بنشوفه او بنحس بطعمه في الدواء الكحة بتاعنا. طبعا ده اللون بتاعه. طبعا السكر ده بيدينا الطعم المزز اللي بيبقى موجود في الدواء الكحة، كمان بيبقى مادة حافظة لينا هنا عشان الدواء بتاعنا. ان شاء الله احنا شغالين هقولك مدته قد ايه وبتتاخدي منه قد ايه ليكي ولاطفالك. طبعا انا مش هعمل حاجه تضرني ولا تضر المتابعين بتوعي. التجربه دي انا عملتها طول الاسبوع ونجحت معايا جدا. طبعا الوصفه دي رحمة الله عليها جدتي كانت قايلاها وكنا عارفينها، بس طبعا انا عملتها بالطريقه الصحيه من المقادير الصحيه اللي تطلع معاكي مظبوطه. فضلت بقى اقلب زي ما انت شايفه كده لغايه ما السكر بتاعي داب خالص. اول ما يغلي بقى احط المكونات اللي عندي، احط 7 ورقات من ورق الجوافة. خلي بالك انا استخدمت ال7 ورقات لان هم كل زمان كانوا بيستخدموا اي حاجة بيحطوها بتتعد بيستخدموا الرقم الفردي 7 5، لان ده بيديهم كده تحس ان هو حاجة بركة يعني. فاستخدمت 7 ورقات من ورق الجوافة، معلقة من اليانسون، معلقة من النعناع الناشف، معلقة من الزعتر. والزعتر ده أنا كنت جايباه في الفيديو اللي أنا نزلته المرة اللي فاتت بتاع تفريز الخضار. الزعتر الأخضر ده اللي أنا فرزته معاكي، الناس اللي ما شافتهوش في عندي في القناة هكتب لك اللينك بتاعه في صندوق الوصف. طبعا لو انت مش عندك بقى الزعتر اللي هو اللي انا منشفاه ده، استخدمي الزعتر يكون اخضر تجيبيه من السوق.
امشي لو سمحتي على الحاجات اللي انا قلتها، ولازم تستخدمي نفس الانواع الاعشاب اللي انا استخدمتها بالظبط بنفس الطريقه. طبعا هنا لو مش عندك الزعتر اللي انا منشفاه ده، انت جيبي زعتر اخضر عادي، وهو موجود دلوقتي في السوق، استخدمي منه زي ما انا قلت حضرتك معلقه منه كبيره. والنعناع طبعا انا عندي برضو منشفاه في البيت، خدت منه معلقه. لو مش متواجد برضو الاخضر النعناع، حطي بداله الاخضر. يعني اي حاجه من الاتنين. وده طبعا الدواء اللي كان الدكتور كاتبهولي، ده يعتبر كان اخف نوع دواء اتكتب لابني اخر مره، عشان هو بيهدي شويه غير الدواء الكتير انا جبته. بجد كان بياخد المعلقه من هنا كان بينام مني على طول. بصي شايفه اللون عامل ازاي، شايفه الشكل والطعم. صدقيني انا زي ما قلت لحضرتك اول مره اقسم في فيديو، دوقي بقى الطعم ده، وروحي جيبي ازازه الدواء دي وجربيها ودوقي الطعم ده، هتعرفي ان هما الاتنين نفس الطعم. هركنهم بقى كده على جنب لغايه ما يهدوا خالص. وبعد ما يهدوا احطهم بقى في التلاجة، واستخدم منهم 3 مرات في اليوم، معلقه صغيره للاطفال ومعلقه كبيره للكبار. وزي ما قلت لحضرتك احنا بنسيبه يهدى خالص ونحطه في التلاجة. زي ما قلت لحضرتك المدة بتاعته لمدة اسبوع بس. خلصيه واعملي تاني، مفيش اي مشكلة. احنا بنضمن ان احنا عاملين حاجة في البيت طبيعية. خلصي الازازة دي هتقعد معاكي اسبوع، اعمليها وحطي واعملي غيرها. زي ما قلت لحضرتك معلقة صغيرة 3 مرات للاطفال، و3 مرات معلقة كبيرة للكبار. كده اتمنى منك بقى ان النهاردة الفيديو بتاع النهارده يكون نال اعجابك. ولو رحتي جبتي ازازه الدواء اللي هكتب لك اسمها تعرفي ان نفس الطعم. اتمنى منك لايك وشير واشتراك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته في قناتي بسيطه